جارة القمر كما يحلو للبعض تسميتها، أو جنة السعودية، أو إن أردتم حدائق السعودية المعلقة، مكان ساحر لا يقتصر سحره على الطبيعة الخلابة، بل تفوح منه روائح محاصيل البن العريق، ويتفرد بسكان متميزين ولهم لهجتهم الخاصة أيضا. رحلتنا اليوم إلى أحد أجمل المناطق في السعودية. لننطلق. حدائق السعودية المعلقة. ما أن تصل فيفا، المنطقة الساحرة الواقعة جنوب غرب المملكة السعودية، حتى ينتابك شعور غريب بالإثارة والدهشة، إذ ترى بين أحضان السحاب، حيث القمم الجبلية التي لا تعرف الجفاف. وتتميز الفيفا بمدرجاتها الزراعية التي صنعها أهلها منذ قديم الزمن، حيث تعد أكبر مساحة تضم مدرجات زراعية، يصل عددها إلى 2,000,000 مدرج زراعي، وكأنها حدائق معلقة بين السماء والأرض، تتوزع فيها بطريقة مبهرة. ومن أجمل الجبال في تلك المنطقة ذات الخضرة الدائمة العبسية، وهي أعلى قمة في جبال فيفا والخطم. القهوة، عبق المكان. محاصيل كثيرة يشتهر بها هذا المكان، تتنوع بين الحبوب والفواكه والخضروات والنباتات العطرية، مثل المانجو والسفرجل والجوافة والبابايا والموز والكثير من الفواكه الاستوائية. كما نجح سكان المنطقة في زراعة الكاكاو وأشجار جوز الهند في إنجاز كبير، لتمنح هذه المنطقة السعودية ما يزيد على 70% من محاصيلها. ويتصدر البن الخولاني قائمة هذه المحاصيل، وهو من أفخر أنواع البن السعودي، الذي يمثل هوية مدينة فيفا الثقافية، ويزرع فيها منذ مئات السنين، إذ يغطي مدرجات فيفا الزراعية، وله مكانة كبيرة في المملكة، حيث قدمت وزارة الثقافة طلبا لليونسكو لتوثيق البن الخولاني كتراث ثقافي عالمي. جنة على الأرض. بعيدا عن الغطاء النباتي الغني والمنوع، أكثر ما يشد انتباه السياح الطراز العمراني الأسطواني للمدينة، حيث بنيت بيوتها من صخور من طبيعة المنطقة نفسها بشكل هندسي دقيق، ببروزات على المدرجات الزراعية، وبعيدا عن السيول بتصاميم دائرية فريدة صممت لتقف في وجه الزلازل التي كانت تتعرض لها المنطقة قديما. واللافت أن هذه المنازل ما يزال بعضها مأهولا إلى اليوم، كما تتميز هذه البيوت بأن لكل منها اسم مميز يعرف به بين سكان المنطقة. كذلك لا يمكن للزائر للفيفاء إلا أن يسحره وجود بيوت بهذه الطريقة فوق الجبال العالية، التي بنيت باستخدام عربات التلفريك، التي تصنع أيضا من قبل أهالي المنطقة لنقل مواد البناء إلى المنازل التي لا تصلها الطرقات. كذلك فإن من تفرد التراث في الفيفاء أن أهاليها لهم لهجتهم الخاصة بهم لا يفهمها سواهم، ولا يستطيع التحدث بها أحد غيرهم، حيث يرى الباحثون أن معظم مفردات هذه اللهجة تنتمي لأصول اللغة العربية الفصحى القديمة، بعد التأثر باللغة الحميرية القديمة التي كانوا يتحدثونها، وذلك واضح من بعض المصطلحات الخاصة التي لا تذكر إلا هناك بتلك اللغة، مما دفع أهالي المنطقة لمطالبة وزارة الثقافة بدراسة هذه اللهجة وحفظ أصولها وقواعدها وأمثالها كي تحافظ على روحها ورونقها. وكذلك فإن الموروث الثقافي يتضمن الغناء والرقص الشعبي، إذ تشتهر المنطقة برقصات شعبية ورسمية ترتبط بالمناسبات والأعياد، منها الدورية والهصعة. الفيفاء من معالم المملكة العربية السعودية الساحرة، ورغم أنك قد تتخيل مكانا بدائيا يتربع على أعالي الجبال، وأن الخدمات فيها نادرة،
إلا أن المفاجئ هو كثرة وجود مطاعم ومقاه وبنوك وخدمات حكومية ومدارس ومعاهد، ما يجعل الفيفا مجتمعا متكاملا يعانق السماء. فما رأيك بهذا المكان؟ وهل يستحق لقب جارة القمر السعودية؟ شاركنا رأيك في التعليقات.